صافي. من غدا غادي نفيق بكري وغنصلي الفجر وغنحبس التليفون وغنقرا صفحه من الكتاب ديال الاب الغني اب الفقير وغنمشي نخدم وغنولي انسان اللي منضبط. الا كنتي قلتي هاد الجمله من قبل راك ماشي بوحدك، وانت راك ماشي كذاب. ففي ديك اللحظه بالضبط انت كتكون صديق وكتكون فعلا باغي تبدل، حيتاش كتكون عييتي من نفس النهار اللي كيتعاود، من نفس التضييع ومن داك الاحساس اللي كيبقى ياكلك. هو انك انت عارف راسك قادر تكون احسن من داك الشيء اللي انت فيه، ولكن حياتك ما كتمشيش في ديك الجهه. المشكل ماشي في هذاك الوعد، المشكل كيبدا مني كيجي غدا وكتلقى راسك رجعتي لنفس السلوك، شديتي التليفون وضيعتي الوقت وما بديتي حتى حاجه من داك الشيء اللي قلتي، وما قدرتيش تحافظ على داك الحماس اللي كان عندك بالليل. ومن بعد كدوز مباشره لاخطر حاجه، كتلوم راسك، كتقول انا واحد الانسان كسول، انا كنبدا الحاجه وما كنكملهاش، انا واقيلا فيا شي عيب. وهذا الشيء هو اللي بغيت نحبسه لك اليوم، حيت اللي واقع ليك ماشي دليل على انك فاشل، اللي واقع ليك عنده واحد التفسير اللي واضح بزاف. انت ماشي كتحارب نقص الانضباط، انت كتحارب عادات قديمه شدات القيدون قبل منك نتايا وصايباك. بزاف ديال الناس كيظنوا ان حياتهم كتبدا بقرار قوي، ولكن الحقيقه ان الحياه كتحكم فيهم العادات اكثر من القرارات. فكر معايا، اول حاجه كديرها مني كتفيق غالبا ما كتقررهاش. كتشد التليفون بلا ما تفكر، كتدخل الطواليت بلا ما تفكر، وحتى ملي كتكون مستريسي كتلقى راسك هربتي من داك الستريس بنفس السلوك اللي انت متعود عليه. هنا فين غيجي السؤال الصحيح واللي هو علاش. حيتاش بكل بساطه الدماغ ديالك كيحب الطريق السهل المعروف واللي معاود. مني كتقول انا غادي نبدل حياتي من غدا، راك ماشي غير كتاخد قرار جديد، فهاديك اللحظه انت راه كتواجه واحد النظام كامل ديال العادات القديمه اللي متبنين من شهور ويمكن من سنين. وهنا خاصك توقف وتفهم، المقاومه اللي كتحس بها ماشي معناها انك ضعيف، هي معناها انك كطلب من دماغك يبدل بزاف دفعه واحده. بغيتك دابا تخيل معايا راسك بحال شي كرسي واقف على 4 رجلين، كل رجل هي عاده من العادات اللي مبني عليها نهار، طريقه ديال الناس، طريقه ديال الفياق، طريقه ديال الهروب من الضغط، الطريقه اللي كتعامل بها مع التليفون. دابا اللي جيتي تبدل هذوك الربعه كاملين في نهار واحد، شنو غادي يوقع للكرسي؟ غادي يطيح. وهذا بالضبط اللي كيوقع لك مني كتقول غادي نفيق بكري نتريني ونقرا ونحبس التليفون وناكل مزيان ونولي ديسيبليني. كاملين دقه واحده، النيه زوينه ولكن الخطه قاسيه شويه. ودماغك بالضبط ما كيكرهش النجاح، بل هو كيكره الفوضى. مني كيحس ان التغيير كبير عليه بزاف كيرجعك تلقائيا للحاجه اللي هي مألوفه عليه حتى الا كانت خايبه. يعني ان اول خطا كيديروه الناس كيحاولوا يبدلوا حياتهم كامله في نهار واحد، ومن بعد منين ما كيقدروش كيتهموا راسهم على انهم كسالى. مع ان اللي خاص يتبدل ماشي غير الشخص، اللي خاص يتبدل هو الطريقه. بزاف ديال الناس كيركزوا على الصوره الكبيره، بغيت نجيب نقطه مزيانه اولا بغيت نولي عندي فورم زوين. هاد الاهداف كاملين مزيانين ولكن عندهم مشكل واحد، كلهم عايشين في المستقبل، اما الشيء اللي غادي يوصلك ليهم راه كيدار اليوم وفي هاد الساعه. لهذا بدل ما تبقى تسول كيفاش نبدل حياتي، سول سؤال اخر: شنو هو اصغر سلوك نقدر نكرره كل نهار بلا ما نحطم راسي؟ حيت اللي كيبني التغيير ماشي القفزه الكبيره، اللي كيبني هو السلوك الصغير اللي كيعطي نتائج كبيره. الا بغيتي تبني عاده خاص البدايه تكون صغيره لدرجه ان دماغك ما يلقاش فاش يقاومها. الا بغيتي تقرا ما تبداش بساعتين، بدا غير ب10 دقائق. والا بغيتي تمرن اولا تريني ما تبداش بالساعه ديال الجيم، بدا ب5 دقائق حركه. وجد كلشي من الليل، خلي الصلاة حداك وخلي الخطوات سهله باش تغير ديرهم من يتفاق. الناس كيشوفوا العادات الصغيره وكيحتقروهم، كيقولوا واش غادي دير لي 10 دقائق؟ لا، غادي نقول لك بلي 10 دقائق ماشي مهمتهم انهم يبدلوا حياتك في نهار واحد، مهمتهم هو يكسروا المقاومه اللي عندك في الدماغ ديالك ويبداو يبنيو الثقه ديال النفس. حيت ملي كتوفي بشي حاجه صغيره الدماغ ديالك اوتوماتيكمون كيبدا يقول انا نقدر نلتزم، انا نقدر نبدا، انا ماشي ديك الصوره اللي كنت كنقول على راسي. وهنا كيوقع التغيير الحقيقي، ماشي غير في السلوك ولكن في الصوره اللي عندك على راسك. مشكل اخر اللي كيديروه بزاف كيخليو العاده عامه اي جينيرال، غادي نقرا، غادي نولي منظم وغادي نتريني. هادشي ماشي عاده، هذه امنيه. العاده خاصها تكون واضحه، شنو فاش فين وكيفاش. يعني بدل غادي نقرا قول من بعد العشاء غادي نجلس فوق المكتب ونقرا 10 دقائق من الماده الفلانيه. بدل غادي نتريني قول ملي نفيق قبل ما نشد التليفون غادي ندير 5 دقائق ديال التسخينات. الوضوح كيحبس الهروب، حيت دماغك فين كيعرف بالضبط شنو خاصو يدير البدايه كتولي اسهل. اما
اما مني كتكون كتفكر بفكره ضبابيه كيبقى يجرها حتى كيضيع. بزاف ديال الناس كيعطيو كلشي للاراده، وهذا الشيء غلط. الا كنتي باغي تقراو التليفون ديالك حداك فهكا راك انت كتطلب من راسك تربح واحد المعركه اللي غير عادله. الا كنتي باغي تنوض الفجر وكتنعس معطل والتليفون في وجهك حتى لاخر دقيقه راك من الاول كتسهل السقوط ديالك. الا كنتي باغي تريني وما وجدتي حتى حاجه اليوم راك خليتي البدايه ثقيله. فهكا كنفهموا باللي البيئه عندها فرق كبير باش تبني عادات ديالك. الا بغيتي عاده زوينه تربحها خاصك تسهل ليها الطريق، والا بغيتي عاده غايبه الضعاف خاصك تصعب عليها الدخول. خلي الكتاب قدامك وبعد التليفون عليك، وجد الحوايج ديال الصباح مع الليل، خلي البدايه ديما سهله قريبه وواضحه. هاد الشيء راه ماشي ضعف، هاد الشيء سميتو الذكاء، حيت انت ما خاصكش تكون قوي في كل وقت، خاصك تبني نظام اللي كيخدم معاك وماشي ضدك. واحد من اخطر الحوايج هو ملي كتغلط نهار وكتحول داك النهار القصه كامل على راسك. ما قريتش اليوم كتقول ها انا رجعت كيف ما ديما، ما نضتيش الفجر كتقول عمري ما غنتبدل، شدك التليفون وضيع لك الوقت كتقول ناري انا مستحيل نحيد التليفون هذا. لا، اسمعني مزيان، الغلطه سلوك راه ماشي هويه، السقوط لحظه ماشي تعريف ديالك. الناس اللي كينجحوا في العادات ماشي لانهم عمرهم ما كيطيحوا، بالعكس كيطيحوا، ولكن الفرق هو انهم ما كيعاودوش نفس الغلط غدا، ما كيخليوش نهار خايب يسرق السيمانه كامله. يعني القاعده بسيطه، اذا طحتي اليوم رجع غدا، ولا ضاع الصباح شد العشيه، الا فاتتك مره ما تفوتكش جوج مرات. هنا التغيير كيولي اعمق، حيت كل سلوك صغير كديرو كيولي دليل على شكون انت كتبني. مني كتقرا 10 دقائق فراك كتقول انا شخص كيقرا، ومني كتقوم الفجر مره من بعد تعب طويل راك كتقول انا مازال باغي نرجع للطريق، ومني كتبعد التليفون على وجهك وتكمل خدمتك راك كتقول انا ماشي عبد العادات ديالي. الهويه ما كتبانش بالكلام الكبير، كتبان بالادله الصغيره اللي كتعطيها لراسك كل نهار. الا كنتي دابا حاس بالذنب او حاس باللي الوقت كيدوز وانت باقي في بلاصتك، بغيتك تسمع هذه مزيان، انت راك ماشي فاشل او لا كسول، انت ما محتاج تقلب حياتك كامله، راك محتاج غير تبدا بالطريقه الصحيحه. اختار عاده وحده صغرها ووجد ليها بيئه، ولا طحتي ومشات لك نهار ترجعها غدا. هذا هو الطريق الحقيقي، ماشي حيت ساهل ولكن حنتاج صادق، ماشي حيت فيه الحماس كل نهار ولكن حيت يخليك تبني راسك بلا ما تحرسها. فمن الليله ما تبقاش تقول من غدا غادي نولي انسان اخر، قول من غدا غادي نبدا نتصرف بحال الشخص اللي بغيت نولي ولو بخطوه واحده. هاد الخطوه الصغيره الا كررتيها غادي تولي عاده، والعاده الا تبتات غادي تبدل ليك نهارك، ونهارك الا تبدل غادي تبدل حياتك كامل. بيس، نشوفكم فيديو الجاي.